يا شمو. اي. ماشيين خلاص؟ اي. الكيس ده نزله تحت، احسب لي عدتي دي كلها. كويس. شوفها. تمام. عشان بعدين ما تنسى لي ولا حاجة، لو نسيت لي شفت ملعقة مشكلة. خلي وافي ده هناك وما تنسى لي ولا ملعقة. والله. اي. 2 3 4 5 6 7، احسب معي، احسب معي، احسب كم؟ كلمتكم ما تنسوا ولا شيء، ولا ملعقة ما تنسوا. خلاص تمام. شفت يا وافي؟ لو نسيتوا حاجة اقعد هناك، انت ما تجي. شكرا، مع السلامة. السلام عليكم. يا شباب مع السلامة، مع السلامة. من الطالع ده؟ زول، دقيقة دقيقة، ده شنو؟ انت شنو؟ عدتي يا زول انا. زول انا فاقد العدة دي جوا كلها، ده قدر ما اقول داير اغسل القى عدة ما ياها. والله حقيني والله كله. حقتك دي، حقتك. وافي المفرقة ما حقتنا؟ دي حقتكم؟ ده كان حقنا يا زول. انتوا حرامية ولا شنو؟ دي حقتكم؟ دي حقتنا؟ دي في بيتكم في ما في؟ حقتنا. دي في؟ لا لا، ما انت ما عندك الا دي بس. كده دي بس. لكن ما بيشاركوني بعدين لو رجعت. والله يا اخوي بطريقتك دي يا شغلتك شوف لكم شغل غير دي. انا يا اخوي انا اظبط اموري، ها غسل العدة سريع، اشوف لي صلاة تنفعني. انت امشي يا زول بكمشتك دي. لا لكن والله شوف كده تسوي لي عدتك. مشاكل يا جماعة والله العظيم. انت من قبل ما تشوف عدتك انا قال لي ملعقة ما تنساها، قال لي تخلي الناس الولد دي ما تخلي. الناس دي كلها ظبطت عدتها، رتبتها، شالتها معاها. اه يا ناس الدار، انا تاني معاكم ما جاي، انا عديل ما جاي معاكم. انا رايح. وجعلنا من بين ايديهم سدا ومن خلفهم سدا فاغشيناهم فهم لا جيتوا؟ آي. جبتوا الحياة كلها ولا ما جبتوها؟ والله الحاجات انت مش شلت انا شنو؟ كمشه بس. كيف يعني شلت كمشة بس؟ والله انا في الدرجة قالوا لي الا الكمشه دي والله. كيف يعني؟ والله العظيم. وين باقي الحاجات؟ الناس شالوهم والله، فروا سريع سريع، الناس شالوا الحاجات، انا ما اعرف. لا لا، انا ما بعرف كلام زي ده. خلاص يا وافي، انت تدخل ولا تمشي مع ابوك؟ تمشي مع بابا؟ خلاص يلا امشوا. خلاص. اطلع امشي. خلي وافي ينوم هنا. خلاص. خلاص وافي ارجع جوا. وافي امشي جوا. امشي انت. أنا بعدين بصير امشي معاك. القى لك محل نوم فيه، وتمشي تنوم في الدار حقكم، تنوم في عربيتك، تلقى لك محل تنوم فيه. لو ما جبت العدة ما تجيني راجع. شيل كمشتك وارجع بها، يلا. خلاص تمام. يلا مع السلامة. مع السلامة. تاني ما نشوفك الا تجيب العدة. Bye وافي، bye. انا ذاتي تاني والله كم دايرين في الفطور في الدرة نودي لهم delivery take away. يكون احسن احسن، ريحتونا ذاته. برد الوقت ده نجي نوم.